اللي هكلم الاستاذ ملاك والاستاذ ملاك بيكلم المدير. اليوم امام عم بدا لحد يطلع. بتحلم بيه يا ابو الشلل؟ بتحلم بيه يا ابو الشلل؟ بتحلم بيه؟ بتحلم بيه ولا ايه؟ ينفع اصور مين ده؟ لا احلم لحد لحد هو شغل في حلم في لا هو اثناء العمل ما ينفعش. تحلم امتى امال؟ وانا نايم. بتحلم ليه؟ عايز اعيش. ممنوع. معلش تعليمات اتصور. مش فاضي احلم ولا حد بيحلم حاجه في مصر؟ محدش يحلم حاجه في مصر. قول لي حد يحلم فيها. بتحلمي بايه؟ اسمها احلام مش هتتحقق. بنسال على الحلم اللي عملته. مصر بنملها ومال مصر. سيبونا في حالنا. الحكومه عملنا ان الشعب ما يخالفش. ايوه اشتغل انت ازاي بقى يا ملتزم؟ استاذ حضرتك 50 جنيه مش يا صبح يسعد صباحك. صباح الخير. يجعل نهارك سعيد. فارد على الكون جناحك. عايش مخطوب بس انت عايز اروح الحج. اه دي احلام كبيره. بتحلم ليه يا حاج؟ رحت البال. بحلم ربنا يصلح حال البلد. انا كويس صحيا. انا عايش سعاده وخلاص. احنا مصلين نعيش لو يتعدى حاجه ثانيه. بنحلم ان الركوبات تتغير بدل الزحمه اللي احنا فيها دي. ما تيجي بايه؟ بتحلم بايه؟ عايز تطلع ايه؟ اطلع زهر. بتحلم بايه؟ بالغنى. ولا عايز ابقى مليونير ولا حاجه. عيشه مستوره حلوه بسيطه. واحد يتلم فيه بدل ما يقعد في الشارع. استنى تتصل عليه. عليك كام؟ هو اللي يتنشئ يلاقي نفسه في البحيرة هيحلم بحاجه. هو شغلنا كده. انا بحلم بمهنتي بس زي ما انا شواق. كل واحد يعمل في عمله بس يعمل صح يطلع شغلنا 100 والناس يحبوه. انت بتحلم تبقى ايه وانت اطلع ده مصلحتي انا معلم وصنايعي وحد 3 مليون 4 مليون احلم على قدك يا راجل. سوقي معاك ما تخافش. صح يا مصر. تحلم ليه؟ نلاقي لأمة العام. أنا من نفسي أبقى مغني. حلم الغلابة. الدنيا مهما كان من الشباب. بتحلم بإيه؟ بحلم بأحلى حاجة فيا. ليه؟ بغني لها. مش عاوز حاجة لنفسي. أشوف واحد بس يشوف واحد يضحك معاه. يتكلم مع ده ما أعرفوش أضحك معاه وأهزر معاه. ما أعرفوش. حلاوتي. نفسي أتجوز. في العروسه موجوده؟ لا لسه مش موجود. بتكلم على حد؟ بتكلم على حد. وبعدين لا ده انت هتخش في حوارات كده. الواد ده لسه هيتجوز. عندك عروسه ليا؟ نفسي ابقى شقه عندي. نفسي اتجوز. بحلم يبقى بيتنا احلى بيت. حلم اني اتجوز. حلم اتجوز. اقول لك عاوز اتجوز. حلم كان بتاعك يحصل ايه؟ مش حلم انا موهوب يا شعر. بحلم بايه المصري؟ مصر يا استاذه. النيل ده التراب ده شايف التراب ده؟ التراب ده احنا حلمنا ده. عم يقول يا مصر يا ام النيل. يا عم خش على النيل. يا مصر يا ام النيل بين الضلوع جو. مش معايا مات النهار ابن الصباح فلا تقولوا كيف مات. لا انت طول ما قطراني بدوله مش هينفع. مصر تبقى حلوه بس المصر. مصر لو بقت كويسه كلنا هنبقى كويسين. لولا مصر ما كناش احنا تستمر كل واحد يتم زعيده زلاوي. مصر جميله ليه؟ مصر جميله بالناس اللي فيها. وانت؟ وعشان الصوره اللي عملتها ونجحت فيها. وانت؟ مصر جميله ليه؟ ما طنط مصر يا رجالتها شهامه. قلت له ايه؟ بقول له انت يجاوب يعني على السؤال. تحلم بايه يا حاج؟ لما نكون بلدنا جميله والناس تحترم نفسها. المناظر ديت مسيئه مش بتاعت بني ادمين دي. اي رئيس جديد يكون راجل صالح ويصلح من شان البلد. سلام عليكم يا حاج. الف سلامه. اوعى تزعلني يا صحتك بالدنيا. اللي هيقعد على الكرسي ده هو الملك. بسوقها من عند ربنا. اي واحد اي واحد ينزل رئاسه وعارفينه تمام التمام يبقى رئيس. يعني تمام التمام يعني ايه؟ يكون نظيف، يكون ما عملش احزاب، يكون يعني ما عملش اي تفرق بين الناس. هو تمام تمام. العدل فوق الجميع وبيعشقوا المخلوق. ده اللي يخاف ربنا ما يخوفوش مخلوق. يا مصر يا ام النيل يا وحي للزجال. يا ام النعيم والكرم والرزق للعمال. انت ابتسامه الشعب وانت الغنى عناي وحبك البسام بين الضلوع جواي. لجلك ولجل هواكي يا مصرنا يا ماي. بنروح نجود والعمر اجيال ورا اجيال. برافو عليك. برافو ايه ده؟ انا ضحت هنا موت. تحلم بايه مصر؟
الدنيا كلها حلوه والساعه ترجع للمكان ده. انت بتلح على السايح لما تزهقه؟ لما بيبقى عايز يعيط عايز اشتغل. طب انا اوعك العيال اللي في البيت ايه واكلهم حجاره؟ سافر على اوروبا اروح نشتغل. انت بتشتغل اهو. قالك راح يا عمي. الناس بتجري ورا حالها والعيش غرابه وراح حالها ونعيش نركب واروح ايه وظيفه بدل ما انا مرمي هنا في الجبل اشتغل بس بشهادتي بس لازم يكون عمي فلان وبابا فلان كده. في ناس بتسافر وتمشي. بحلم اي شاب ما يفكرش ان هو يسافر بره. يعني انت بقى انت ما يعني بناقص احنا وتبقى مصر هني نخش الجيش ونسد اربعة يوم موت يبقى موت بشرف. احنا ربنا يخلفني. تحلم لنفسك انت ايه؟ طيب ولا حاجة يا ست. عايزين نقيسه خلاص. بتحلمي بإيه؟ ربنا يخلي عيال يرزقهم يا رب. أحلم اللي أنا عايش أطور فيه أربع بنات ونعيش أنا وعيالي مستورين. وعنده ولد وحيد خلص المدارس وقاعد بدون شغل نفسه يشتغل عشان يكون نفسه. وإحنا على قد حالنا يعني وأبوه ميت. ده الحلم بتاعي. إحنا غلابة. بحلم أحلم أحلم ويا ريت أحلامي دي تبقى حقيقة. يا ريت تتحقق كل دقيقة. مش عايزة أقول حاجة. أنا عاوز أشوف عيالي يبقى حاجة. أدي فرصة لعيالي وبناتي. أحلم بيه. أحلام نفسك وزاق لا بتدافع عن مصر. بتحلمي بيه أنت؟ أيوة بقى. عايز العب كوره. مهندس. دكتور. ضابط. طيور. دكتور. ولادنا عايزين يكبروا. أنا بحلم بالدنيا. عايزين البيت والأمان. مش عايزين النور يقطع عشان نعرف نسافر. عايزين المدرسة والعلم. لا لا مش عايزين السواق. نفسك تطلع إيه؟ مهندس. مهندس إيه؟ دكتور يعني. يا ندى ما تخافيش وش. ما تخافيش يا ندى. وأنتي عايزة تطلعي إيه؟ مدرسة. بحلم في يوم أشوف الناس معرفوش الجراح في القلب. بحلم في يوم أشوف بكرة بيزرع ضحكة للإنسان. بحلم